لا انا الجزء الاولاني صح، اللي هو روح نادي الزمالك واتمرن واعتذر للكابتن حسن شحاته واعتذر للجهاز الفني، ده الكلام ده صح. لكن الباب مفتوح بقى اللي الناس ما تعرفوش، عشان بس ايه الناس يعني، انا ما كنتش احب اتكلم في الموضوع ده، لكني يعني احب اوضح توضيح، معلش يا مجدي يعني توضيح وليس يعني دخول في حوار مع رمز من رموز نادي الزمالك استاذ ممدوح عباس. ده راجل انا بحترمه وبقدره، وده ابونا دلوقتي يعني فاهم، هو رئيس نادي الزمالك ولا بد له كل تقدير واحترام. ولكن هو استاذ ممدوح عباس كان عاتب عليا ان انا اتكلمت في قناه الحياه مع حسين حمدي في ان قلت له اهلا بيك في اي وقت. اللي ما يعرفوش الزملكاويه كلهم ان في مفاوضات رسميه ما بين، في تليفونات الاول ما بيني وما بين الجهاز الفني نادي الزمالك على استعاده حسين حمدي مره اخرى، وايضا عوده هاني سعيد لنادي الزمالك، وانا وافقت فنيا على فكره. وفي جلسه هتجمع ما بين ادارتين النادي الاسبوع الجاي. البرنامج استاد مصر، ما انا بقول لك ومساء الانوار ان حضرتك بتقول ان حصل جلسه ما بين حضرتك ورموز بالظبط احد رموز نادي الزمالك على عوده هاني سعيد بالظبط، واسترداد، وانا وافقت. قد يكون هذا فيه مش ضرر ليا انا في نص الملعب، لكن على الصعيد الامامي طبعا حسين حمدي لعيب مميز وانا عارف انه لعيب كويس، لكنه ما ربنا ما وفقوش في الزمالك. لكن ارجع اقول لك ان استاذ ممدوح عباس دي جزئيه عشان بس الناس تفهم ان انا لما كلمت حسين وقلت له اهلا بيك بناء على تليفون حصل ما بيني وبين الكابتن حسن شحاته. انا بقول لك بيني وبين الكابتن حسن شحاته على البلاطه بقى، وبيني وبين الكابتن اسماعيل يوسف على ان حسن حمدي يجي نادي مصر المقاصه تاني ويروح. الجزئيه الثانيه اللي قالها الاستاذ ممدوح عباس ان انا بشهر بنادي الزمالك على اعتبار انا تدخلت في امور ماليه حصلت ما بين الزمالك وما بين المقاصه. انا لا اقصد هذا، لان حسين حمدي انا بحمي نادي الزمالك. حسين حمدي لما يرجع تاني نادي مصر المقاصه، فاهمني، في حاجه مهمه جدا ان ما تدفعش فلوس لنادي مصر المقاصه، عشان حسين حمدي ممكن بسهوله يرجع نادي المقاصه تاني. فده ما فيهوش اهدار للمال العام، يعني انا بدي رساله للناس ان حسين حمدي ما تدفعش لسه فلوسه، فاهمني. مش معنى كده انا بشهر بالنادي، لا، هو الاستاذ ممدوح عباس مع احترامي الشديد له وبكن له كل تقدير، وده والدي وانا بحترمه جدا، فهم الموضوع غلط. انا بقول الكلام ده علشان بحمي نادي الزمالك ومجلس اداره نادي الزمالك. ليه؟ لان ما تدفعش حاجه فاذا الامور في بيتها، يعني ده مش اهدار مال عام بقى، مش جابوه مثلا ب 10 مليون وادوه ببلاش. نادي الزمالك الحقيقه يعني تنازل لنا عن حقوقه في البث الفضائي السنه دي، يعني فيعني فلوسنا جايه يعني ما فيهاش مشكله. فانا بحمي نادي الزمالك. دول الجزئيتين اللي انا استاذ ممدوح عباس قالهم وكان زعلان مني فيهم، فارجو ان هو يكون فهم وجهه نظري، او سوري مش فهم، عشان بس انا عيب ان انا اقول الكلام ده، وصلته وجهه نظري، لان انا هذا الرجل انا بقدره، واي رمز من رموز نادي الزمالك رئيس النادي انا بحترمه وبقدره. وكويس ان انت قلت ان مين اللي ودى حسين حمدي التمرين نادي الزمالك، فاهمني. ما انا بقول لك يعني تصريح معانا حصري لاستاد مصر. بص، انا لو شفت حد بيعري نادي الزمالك انا اقلع هدومي واغطي نادي الزمالك. انا لو شفت حد بيعري نادي الزمالك انا اقلع هدومي واغطي نادي الزمالك. انا لو شفت حد بيعري نادي الزمالك انا اقلع هدومي واغطي نادي الزمالك. من الاخر. مش هتقول لي مين